إذن السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانيين بخير وعلى خير، ونتمنى ديما تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندنا اغنية ديال البطانة اللي هي في ال version جديده، نتعرفوا على المقام الاولاني ديالها ومن بعد نشرحوها ونحاولوا نلعبوا واحد ال morceau الاول ديالها باش نعرفوا كيفاش نفسروه. عبيد الصنك المعبود يا قلوب الحجر، قلوب طايشة مليانة بالغدر، سلسلتو القبور ها الحق ها المنكر، الخز الصخر من هم البحر شكا، والرياح العاصفة هجرات البرق والرعد، ما بين صخرة جامدة وعوافي زاندة، لصهد الريح هامدة، هذا بمهمازو ينغز وهذا ما يرد عليه، لا دوا يداوي، حسبت 10 و10 عرفتها شحال تساوي، قرن 21 هذا عايشين عيشة الدبانة في البطانة، راه الفرق عظيم بين التفاح والرمانة، واش من فرق بينك انت وانت وانت وانا. المهم نكملوا حدنا هنايا، حبسنا حدنا هنا ونتعرفوا بعدا على هذا المقام ومن بعد نكملوا الاغنية كاملة ان شاء الله. الهمهمه نقسموها على جوج باش ممكن نتعرفوا على، يعني ré mi sol la si ré si la sol mi sol la. هذا الضربة الاولى، يعني ال morceau الاول. نعطيوه دابا نشوف. وهذا الاول نشوفو mi mi sol la si ré si la sol mi sol la ré، نعاودو ré mi sol la si ré si la sol mi sol la. ونشوفو الثاني كيتلعب ré mi sol la si la sol mi sol. نعاودو ré mi sol la si la sol mi sol. شوفوا بلا مهامة. نعاودوهم دابا بجوج من الاول. الاول الثاني. خاصني نكون كملت هاد المورسوات شحال ما بغيت نعاودهم. هذا كيتسمى morceau واحد، هو كله، غير حنا قسمناه على جوج باش يجينا ساهل. هاد ال morceau هذا شحال ما بغيت نعاودو كنعاودو مع الهمهمه، ما تنهمهم وتنعاود ال morceau. فاش نبغي نبدا في الكلام، هو خاصني يبقى غير في ال sol صافي، وتقول الكلام: عبيد الصنك المعبود يا قلوب الحجر، الى اخره، حتى كتكمل. كتبقى غير في ال sol كتزغرب. الا كان بغيتي تضيف واحد الجمالية وواحد التقنيه، فكدير هذاك التقسيم، كتخليه وكتقول الكلام، غير هي كتكون فيها واحد شوية ديال الصعوبه، ولكن خاص بنادم يتمرن عليها. بحال هذا الشكل هذا: عبيد الصنك المعبود يا قلوب الحجر، قلوب طايشه مليانة بالغدر، سلسلتو القبور ها الحق ها المنكر. هنا كتبقى غادي انت بديك التقسيم اللي كنتي غادي به، اللعب اللي كنتي غادي به، ولكن التوجه ديالك في الكلام تيبقى غادي بوحدو. تحافظ على هذا الميزان. هي كاينه فيها الصعوبه، ولكن خصها غير تمرين، غير تمرين تجي. هذه هي الجمالية اللي بغيتي تزيدها باش تكون تتغني ولا. فملي كنساليو هذا الكلام هذا، تندخلوا الايقاع. تيكون هذا العزف، تيكون عزف بوحدو، ما كاينش معاه الايقاع. يا نشوفوا هاد الضربة هادي. هاد الضربة كنضربوا la وال sol بالرد و la بالصد، يعني انت كتضرب la sol خاوية la، la sol خاوية la. من بعد كتخدم ال si bémol، هادي كتخدم فيها ال sol si bémol la، sol si bémol la، هكا. فاش كتضرب الاولى كتبدا بها هنا، une fois كتطلق ال sol كتمشي ل si bémol la، sol si bémol la، sol si bémol la، ولكن كتبقى غادي فيها بالميزان. نسيت ما عطيتكمش الميزان، اللي هو هذا الميزان ديالو كيبقى غادي هو هذا، هذا هو الميزان ديالها. فاش كتبغي تعزف هادي كدير في بالك ان راه هذا الميزان هو اللي كاين، هذا اللي قلت لكم. فاش فكاين morceau واحد اخر اللي كتكملو عاوتاني حتى هو، كتولي بحال كتلعب ال contre، فهمتي؟ هاي كتولي عاوتاني la si bémol la، la si bémol la. هادي كتلعب، نعطيوها بعدا في سميتو la si bémol ré، وكترجع si bémol la. كتساليها في la، la si bémol ré si bémol la sol la، وكتضرب si bémol وكتعاود ترجع la si bémol، ولكن كتضربها هنايا جوج ضربات. ها ها كنعاودوها من الاول. هادي هادشي كله غير في la وال si bémol وال sol وال ré وسطية. نعاودوها. وحده كتساليها في la، وحده كتساليها في ال si bémol، ولكن العزف تيبقى نفس العزف، غير وحده كتساليها في ال si bémol وحده كتساليها في la. هي ساهله، والثانية هي كتزيدها هاد جوج ضربات هاد باش كتعطي ديك الحلاوة ديالها. رجع باش بديتي، باش دخلنا هنا كيركب الايقاع، هنا تيركب الايقاع، تيدخل الايقاع. تتبقى غادي انت بهذا الكلام صافي، ومن بعد كيطلع الموال، كيطلع واحد الموال ديال عمر السيد. كتبقى غادي غير في هذا المقام صافي، ما تحيدش منه حتى كيسالي الموال. هنا كتقلب، هنا كتولي لا sol لا، وكتعاود عاوتاني لا sol لا، وكتبقى غادي فيها حتى كيتبت داكشي مزيان عندك صافي، كتولي شاد الميزان. من بعد كتدخل واحد ال morceau اللي هو عاوتاني في ال si bémol وفي اللا وفي ال sol وفي ال ré، اللي هو بحال نقولوا غضرب عيشه. ها نسمعوه ومن بعد نشوفوا les notes ديالو. هنا كتضربها sol لا si bémol، كتبقى فيها، كتعاود ترجع sol لا si bémol، كتبقى فيها شوية عاوتاني لا sol لا si bémol، كتبقى فيها وانت كتبقى غادي معاها هكا. مني كتبقى غادي كتسمع البانجو شد بلاصتو، شد المكانة ديالو صافي بقى غادي، كتولي ديك الساعة كتلعب اللعب ديالك. كاين واحد ال morceau كيدار وسط الاغنية، الا بغيتي تخدمو نتايا كدير لها هادي كتكون وسط الاغنية. ملي تيكون البانجو غادي سارح في طريقو، حتى هو غادي تيزوق تيقسم، انت باش ما يوقعش لك الملل من هذيك العزبة هذيك كتحاول حتى انت تخرج، ولكن كتبقى في المقام وكتحاول تخرج انت تسمع تعزف عاوتاني انت. فمن بعد ما كيسالي هذا الكلام تندخلو direct الاغنية، تعطينا البانجو les mots de passe باش ندخلو نغنيو صافي، كندخلو نغنيو. مرحبا يا مرحبا والله سيدي مرحبا، مرحبا يا مرحبا والله بابا مرحبا، الدور البيضا مرحبا، جيبوا الامانة مرحبا، تمل المحبة مرحبا، ونسلم ليكم مرحبا. هنا كاين هاد l'accompagnement هذا كتبقى غادي بيه. شي وحده كضرب ثلاثة، حقاش كنساليها بديك ديال مرحبا يا مرحبا والله سيدي مرحبا. هنا كنساليها في اللا، في اللا. اما الاخر العزف الاخر تنبقى غادي بديك l'accompagnement، كنضرب ثلاثة على حساب اللعب ديالي كيبغي. مرحبا يا مرحبا والله سيدي مرحبا، مرحبا يا مرحبا والله سيدي مرحبا. كنتسمى ساليتي معاهم في المقام، ساليتي هاد الجملة الغنائية تسالات في المقام ديال الله. كتبقى غادي هكا مرحبا يا مرحبا والله سيدي مرحبا، دور البيضا مرحبا، جيبوا الامانة مرحبا، تمل المحبة مرحبا، ومسلم ليكم مرحبا، مرحبا يا مرحبا والله سيدي مرحبا. المهم كتبقى غادي بهذا حتى ال morceau الاخر اللي كتجاوب مع بانجو فيه. هنا هذا morceau خاصك انت تشدو كامل، ولكن تيتقسم، تيبقى واحد الطرف تيديرو البانجو وطرف اخر تيكملو السنتير، ولكن هو خاصك تشدو كامل، هو كامل خاصو يتشد، لانه المفروض خاصو يتشد. شوفوا هادي لا sol لا sol. la si bémol وكترجع la. هنا فيها الري عاوتاني. وعاد كبير الفم لو تصدو يهضر مورانا، قطع في ناس واصلو عيبو ناسيه، قولولو لو كان ينهق عيبو ينسانا، لا الصح الكلوب فضاح مواليه، وعاد كبير الفم لو تصدو يهضر مورانا، قطع في ناس واصلو عيبو ناسيه. نضربوها ثقيلة. هذا فاش كضربو صافي كامل، من بعد كتمشي الحال الحال يا للحال، هي هذيك حتى هي في la وال sol وال si bémol. الحال الحال يا للحال، هنا كتمشي لل ré لي، وهنا كتمشي تحت ال do، بحال نقولو ال do dièse ولكن شوية، وكترجع ال si bémol وكترجع la. الحال الحال يا للحال، ما في حال يدبال، حال الحال يا للحال، ما في حال يدبال. هنا كتبقى غادي فيها لي في ال ré ما في حال يدبال، الحال الحال يا للحال، ما في حال يدبال، حال الحال يا للحال، ما في حال يدبال، حال الحال يا للحال، ما في حال يدبال. المهم كتبقى غادي هنايا صافي، الايقاع كيبقى غادي كلشي في هذا ال morceau ديال الحال الحال يا للحال حتى كتسالي الاغنية. نتمنى نكون وصلت لكم داكشي اقل بساطة، ونتمنى تكونوا كتفاعلوا وكتشوفوا الفيديوهات وكتستافدوا. حتى انا راه كنستافد، حتى انا راه كنستافد من وحدين اخرين وكنجيب وهذا. المهم هكا غادا هي دايرة، نشد من حاجة ونوري لوحدين اخرين، وعاوتاني وحدين اخرين يوريوني، هكا كنتعاونوا كاملين. فان شاء الله نتمنى تكونوا يعني تمرنتوا وشديتوا ولو غير واحد ال morceau خفيف، وهذا غنكون فرحان بالنسبة لي انا، على الاقل عطيت شي حاجة، وعلى الاقل الناس استافدوا شي حاجة مني. فشكرا لكم والله يحفظكم، ونتلاقاو ان شاء الله في اغنية اخرى ان شاء الله.